سير. سمير. من تما الدراري ال PC. شوف شد عليا. مرحبا بكم. الزبير الزبير، والله ما تعيط على الاسبوع، ما ضروري. هما خواتة العريس فينا، هما خواتة العريس والزبير والزبير فينا هما. اكيد اي واحد غادي يكون سمع بالخبر ديال الزواج ديال عادل تاويل اللي داز تقريبا قبل شهور قليله. ماشي هذا هو الموضوع ديالنا، ولكن الموضوع ديالنا هو الزواج ديال الصديق ديالو زبير هلال اللي تزوج هاد الايامات، خاصة وان زبير هلال معروف خاصة في التمثيل وفي الانستغرام، اللي واصل تقريبا دابا في الانستغرام ما يفوق 4 مليون مشترك. الزبير هلال اللي دار واحد العرس كما كيقول على حسب ستوريات ديالو، دار واحد العرس عائلي ما عرفش تقريبا على جميع الناس قليل، وخاصة وانه في واحد العائلة محافظة كما كيقول بانه ما كيبينش الوالدة ديالو والاخت ديالو، كذلك ما بينش الزوجة ديالو، اصلا ما بينهاش وما بغاش يبينها في السوشيال ميديا، خاصة وانها كذلك ما بغاش تبان في السوشيال ميديا. وكذلك وجه واحد story المتتبعين ديالو بانهم ما يحاولوش يقلبوا على الانستغرام ديالها. المهم من بعد ما الزبير هلال دار العرس ديالو اللي كما قلت لكم واحد العرس عائلي، خرج بستوريات كيقول بانه غادي يبقى هو هو واخا الزواج ديالو ما غاديش يتغير، خاصة في ستوريات غادي يبقى ديما ستوريات، وديما كما كتعرفوا الزبير غادي يبقى نفسه. المهم غادي تزادوا ستوريات جداد اللي متعلقين بالزواج، وكذلك كما كيقول اللي متعلقين بالمدام. ايوي كبرنا كبرنا كبرنا، راه كنعرف حشمان انا والله. وشكرا بزاف على les messages، شكرا والله، زعما فرحوني بزاف. وصافي هذه واحد l'histoire اللي غادا تبدا، ولكن ما غاديش تاثر كاع على الخدمة ديالي ولا على مثلا les stories اللي كنديروهم ولا شي حاجة. ما غنغبر ما والو، ما غنتبدل ما والو. هذيك اللعيبة ديالو تبدلت الزبر بلا ما يقول لي شي واحد، راه انا باقي نفسها. وعندي واحد الطلب شخصي الله يرحم لكم الوالدين، vraiment والله الا طلب شخصي، les pages و surtout les groupes ديال البنات. على ود المدام، انا وليت كنقول المدام بعدا، ناري وليت كندوز story جاي، انا راه حشمان بهاد story. طلب شخصي اللي عندي les groupes ديال البنات و les pages، المدام ماشي من ال domaine، ماشي من ال domaine كاع، وهي ما بغاتش كاع تافيشا، وانا ما بغيتش زعما انا معاها في هذا القرار، واصلا انا ما بغيتش تافيشا. صافي عرفتي كتبداو تقلبوا على انستغرام ديالها هادي، الله يرحم لكم الوالدين، صافي خليو الحياة، الله يرحم لكم الوالدين، حيت داكشي intime كذا، الله يرحم والله يرحم، بلا ما يتقلق شي واحد، حنا راه عائلة، راه كنبارطاجي معكم كلشي، غير هاد القضية vraiment intime ديال بصح بالنسبة ليا، راه تا خواتاتي والوالدة راه ما كنبينهمش، حيت هادشي intime بالنسبة ليا، mais راه زعما راه ما غدرتكم ما والو. تزوجت البارح قلت لكم اليوم، لحت لكم اليوم، صافي غدرتكم، كونوا هي صمكت عليكم، بقيت مصمكه صمكت نهار. ودابا بالعكس دابا يوليو ستوريات اخرين ديال التقضيه، ديال تفيق الصباح تجيب الخبز، ديال تعزل الحولي، صالون مغربي في الدار عندك، وفهموها. دابا راه توليو دابا راه ستوريات، دابا عاد ما يتزادوا ستوريات، دابا ويلي ويلي ويلي. وانتم كمتتبعين وكمحبين للزبير هلال، شنو بان لكم في هذا الراي ديال الزبير هلال؟ واش من حقه يستر او لا ما يبينش الزوجة ديالو، ولا العكس خصو يبينها؟ كما كنقول مع اغلبية المغاربة عندهم حب الفضول باش يعرفوا الزوجة ديال الزبير هلال. المهم هنا كيسالي الفيديو ديالنا، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا ب like وتشتركوا في القناة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة، اخوكم عادل.